الذي حضر لنا خصيصا لتشريفنا كضيف شرف لافتتاح هذا الصندوق. بسم الله الرحمن الرحيم. أصحاب المعالي والسعادة، السيدات والسادة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسمحوا لي أن أرحب بكم في حفل انطلاق صندوق الصداقة القطري في تونس، وأن أعرب لكم باسم الشعب القطري عن معاني الصداقة العميقة التي تجمعنا بالشعب التونسي. يشرفنا اليوم أن نعلن عن انطلاق صندوق الصداقة القطري لريادة الأعمال واقتصاد المعرفة في تونس. اجتماعنا هذا اليوم في مدينة العلوم، هذا المكان الذي يشع معرفة عبر تونس وكل المنطقة، يمثل منارة للأمل والرخاء للأجيال القادمة، ويعكس روح الشراكة بين الشعبين التونسي والقطري. نحن نتفق جميعا على أن الشباب التونسي تلقى تعليما جيدا، وهو شباب طموح وموهوب وناشط، ويمتلك كل الإمكانيات للنجاح وتحقيق أحلامه. أنا اليوم هنا أمامكم لأدعوكم للانضمام لرحلة خلق الفرص لهؤلاء الشباب، ولا لمجرد أن أعدكم بالأحلام. السؤال المطروح هو: كيف سيتم ذلك؟ سيتم ذلك عبر صندوق الصداقة القطري، وهو هدية من الشعب القطري لشباب تونس. صندوق الصداقة القطري يلتزم بأن يقدم للشباب التونسي فرصة إنشاء مشاريعه الخاصة في بيئة سليمة مبنية على التعليم والتكوين المستمر. أنتم أيها الشباب التونسي من يقود صندوق الصداقة القطري، وسنعمل معكم جنبا إلى جنب لتحقيق طموحاتكم. سوف نساعدكم على بناء قدراتكم الخاصة، وسنساعدكم على فهم الاتجاهات العامة للسوق التونسية والعالمية، والتحقق من نموذجكم الاقتصادي، وسنساعدكم على ربط الصلة بينكم وبين باعث المشاريع الشبان من ذوي الخبرة مثلكم، كما سندعمكم للحصول على الخبرة المهنية المناسبة وأحدث الحلول التقنية، وتوفير لكم الفرصة للحصول على التمويل الضروري. من بين أولويات صندوق الصداقة القطري أيضا توفير الفرص لكل الشباب التونسي الذي يكون على استعداد لإحداث تغيير في مجتمعه، والذي يكون ملتزما بتطوير تونس وشعبها. فدولة قطر كشقيقتها تونس متجذرة في التقاليد والقيم العربية، وقائدنا حضرة صاحب السمو الشيخ حمد بن خليفة الثاني أمير دولة قطر والسمو ولي عهده الأمين يؤمنان بأهمية التنمية البشرية من خلال التنمية المستمرة للقدرات وبناء المعرفة والابتكار والتبادل الثقافي. الشعب القطري يشبه الشعب التونسي، فهو مضياف وحريص دائما على التبادل الثقافي. نحن نؤمن حقا بالتنمية المستدامة والصداقة المشتركة التي تخلق الرخاء الدائم للشعوب الشقيقة والصديقة. هذه الرحلة ستمكن من خلق صداقة قوية بين الشعبين التونسي والقطري ترتكز على الثقة المتبادلة والاحترام. صندوق الصداقة القطري يعمل على تحقيق أهدافه من خلال بناء شراكات قوية مع شركائه التونسيين. وهنا يسعدني أن أقدم لكم رجل الأعمال التونسي الناجح السيد بدر الدين والي، والذي انضم لصندوق الصداقة القطري كناطق رسمي له، وسيكون من هنا فصاعدا على تواصل معكم هنا في تونس. أنا أؤمن حقيقة أنه إذا أردنا القيام بشيء صحيح فعلينا أن نقوم به بأنفسنا،
لهذا يؤمن صندوق الصداقة القطري بأن الكفاءات التونسية وحدها هي التي ستدعم وتوجه بحق الشباب التونسي. أصحاب المعالي والسعادة، السيدات والسادة، أنني على يقين من أن الشباب التونسي سينير وسيساهم بشكل كبير في إعادة تشكيل العالم العربي الحديث في القرن 21. فعملنا يبدأ الآن، ونحن نعول عليكم جميعا لإنجاح هذه المبادرة. بهذه الكلمات أعلن اليوم رسميا انطلاق صندوق الصداقة القطري في تونس. شكرا.